الحمد لله ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين سديدا اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد فاننا نحن المسلمون الان ليس بضريح ولا جديد ولا مستغرب ان الله تبارك وتعالى اخبر في كتابه الكريم في اكثر من ايه بان اليهود قوم يقولون العقول كما خلق الله تبارك وتعالى ان يبتلي بنا المسلمون قال ترى كثيرا منهم يسارعون في الاثم والعدوان فاكثر الامم على وجه الارض مسارعه في اذيه الناس حتى الحيوانات هم اليهود. واخبر النبي صلى الله عليه وسلم ذلك في غير ما حديث في السنه بان هؤلاء اقوام خلقهم الله تبارك وتعالى ليخرج من قلوب المسلمين عقيده الجهاد والتضحيه في سبيل الله تبارك وتعالى. فما يفعله اليهود الان ليس بمستغرب ولا جديد، فان الله تبارك وتعالى حذر منهم اكثر من مره، ولكن ايها المسلمون تغافلوا عن تحذير تنبئهم، وما المانع ان تدور الدائره علينا يوما ما واذا بلساننا تصرخ في الشوارع وتنتهك اعراضنا وتسلب اموالنا وتسيل دماؤنا، ولن نجد من دون الله تبارك وتعالى نصيرا. ليس ما يفعله اليهود مستغربا، انما الذي يستغرب ان يرى المسلمون مثل هذا ثم هم ما زالوا يتقاعسون عن دينهم. ولنعلم جميعا ان اليهود والنصارى كانوا اعبد الناس لله. قال تبارك وتعالى ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم وسنن الله تبارك وتعالى الكونية انه يسلط على من يخالفون عدله. ان الرجل يسكن امراته في بيته ويوفر لها كل رفاهيات المعيشه، واذا خالف الامر ابقى عليك اشد العذاب. فكذلك الله تبارك وتعالى خلق الناس ورزقهم واعطاهم ما يريدون، وان تعطوا نعمه الله لا تحصوها الى اخره. ومع ذلك لما خالفوه انظروا الى اليهود، لسنا اعز عليهم من الله تبارك وتعالى، لسنا على الله اعز منهم. قد كانت اليهود والنصارى اعبد الناس لله، لكن لما عقدوا اليهود لو كان هناك حيوان اخف من الخنزير ومن القرد لما دخله الله تبارك وتعالى في صورته. مسح الله تبارك لانهم خالفوا امره ثم ابتلانا المعاصي والمسلمين به، لاننا خالفنا امره ليلا ونهارا.
المظاهرات ولا في غيرها مما يجب. لا، لو يوزي الآن من منكم يريد أن يخرج من المسجد للجهاد مباشرة، ما هو يسجل امراته وعياله، عربية حاجة في عباد الوطي والعادي حاجة وجر واحد يقول ايه معلش اكثر على ايه حاجة كده، والتاني يقول اه ده العيال، والتاني يقول معلش الله هو ده يا جماعة حديث النبي أكبر في مسند أحمد وغيره هو إسناده صحيح. قال تداعى عليكم الأمم إن الله تبارك وتعالى لا يحب شريكا فعلا. فلما جاءت الدنيا وشرفت الله تبارك وتعالى في قلوب المسلمين هو ده الواقع. هناك الفلسطينيين يضربوا ويعذبون ليلا ونهارا، وأنت تجلس أمام التلفاز تعذب ليلا ونهارا. ده محروم وما تحتاج حاجة، لكن ممكن الأذان يؤذن وأنت نايم في البلد. يقول صفحة موسى في صفحة في عبيد الله انظروا الآن أمة عريضة تبلغ أكثر من المليار تحتفل بعيد النصارى منذ أسبوعين، ونريد من الله تبارك وتعالى أن يحصرنا مساجد خالية لصلاة الفجر، ونريد من الله أن يحصرنا. أبناؤنا أين هم؟ كأن الله تبارك وتعالى أراد أن يرسل رسالة للمسلمين يقول إن لم تراجعوا أنفسكم لأسلطن عليكم من لا يرقب فيكم إلا ولا فيكم، كما قال الله تبارك وتعالى لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. ليس للمسلم حرمة عند اليهود، فهو عندهم كالكذب. ثم جعل نجعل بمسجد الأمن وهو لا يدافع إلا عن حقوق الحيوانات. لو خرجت العرب لمسجد الأمن في أمة من الكلاب لنصرهم. أما دماء المسلمين فلا ينصرك إلا ربك. يا مجلس الأمن أنصر أشكو شادنا قتلا أحلام لا بد لنا وأن نقف مع أنفسنا وقفا. إن اليهود قوم كفر سلطهم الله تبارك وتعالى على المسلمين حتى يراجعوا دينهم. قال تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على قطعتها. شفت الحشرات هي ملمومة عن طبق وتاكل فيه. قلنا عن القلة نحن يومئذ يا رسول الله قال لا. في رواية أحمد بل عددكم أكثر من عددهم. عدد المسلمين يا جماعة في العالم أن يتجاوز المليون، لكننا أمة هامشية على وجه الأرض ليس لها قيمة. لما طرحنا ديننا خلف ظهورنا وليس هناك أحد يغيثنا مما سكان رفح المصرية كبار، مش رفح المصرية لا، رفح المصرية سكانها كبار أخلوها. إذا ليست منا حرب بعيد ومجرد تكون حرب 5-6 أيام الناس بتجينا بتعيشنا. وحصل الكلام ده 73 وكانوا بيدوروا على الناس دي متجنة وتبدأ الفوضى في البشر والجوع والأمراض والفقر. هذه هي سنة الله تبارك وتعالى في أرضه. إن كنت أنت لا تقبل أن يخالفك ولدك ولا تخالفك امرأتك في بيتك، فكذلك الله تبارك وتعالى لا يرضى لعباده أن يخالفوه في الأرض. أمة تأكل الربا ليلا ونهارا، أمة مساجدها بالمسجد خالية فضلا عن بقية الصلوات. محمد الزبال عليه رحمة الله وجلجلة الأذان بكل حي، ولكن أين قمتم من بلاد مناعركم عالم في كل
مسجدكم من العباد. وكان يتحسر على المسلمين ويقول: من الذي رفع السيوف عاليا ليرفع اسمك فوق النجوم منارا؟ ارواحنا يا ربنا على اكفنا نرجو رحمتك مثلا وجوارا. كنا نرى الاصنام فنهدمها ونهدم فوقها الكفار، لو راها غير المسلمون لحازها وطاب الجنه والدينار. لن تنسى افريقيا ولا تحررها سجناتنا والارض ترتف نارا. وكان هارون عليه رحمة الله يرى السحابة في السماء فيقول لها انظري حيث شئت، فهو الذي نفسي بيده إن خوافك سوف يملك الأرض. ملكنا الأرض الظلومة وأصدعها جدود خالدون وسطرنا صحائف من ضياء، فما نسي الزمان ولا نسينا. حملناها سيوفا لامعات غداة روع تابى أن تلقى الجميلة. إن خرجت من الأفناد يوما رأيت الفتح والهرج. إن المسلمون الآن يعيشون مرحلة هي مرحلة الذل والعار. إن بني إسرائيل لن يكفوا عن كسر المسلمين إلى أن تقوم الساعة. فإن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن هؤلاء اليهود لن يمسحوا من على الخريطة إلا مع قيام الساعة. كما في مسلم وغيره يخرج الدجال فيتبعه 70,000 من يهود أصلها عليهم الطيالسة السنعيات، ويكفي اليهود خبزا أن الدجال منهم. أين شباب المسلمين؟ أين الذين يعمرون المساجد بالليل والنهار؟ أين صلاة الجماعة؟ وقد قال صلى الله عليه وسلم كما في مسلم: من صلى الفجر فهو في ذمة الله. أترون أمة لا تصلي الفجر أن تكون في ذمة الله؟ النهارده الساعة 10 الصبح يا جماعة رجح المصرية كانها بيخرج يوم. الحرب على غزة علينا نحن وإن كنا جميعا مسلمين، ولكن المانع أن تدور الدائرة وترى الواحد منا يحمل صدره ويجري به في الشارع يصرخ. هذا لأن الله تبارك وتعالى يسلط على الناس إذا طرحوا دينهم من يسمون على زي اجتماع يقولوا عايزين تطبق الشريعة. يا أخي أنت تطبق الشريعة كده يا أخي هل أنت تفهمت فيه ربنا الأول وأمرت به أولادك وزوجتك ازاي؟ أم هي نعرة كاذبة؟ لما فرض الحجاج بن يوسف الثقفي على المسلمين في العراق الظواهر، حجاج يوسف الثقفي ترجم له الذهبي فقال له حسنات مغفورة في بحر السجن. قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم كما في مسلم ومسند أحمد: كذاب ومبين. كذاب ومبين يعني هالك يهلك الناس وهو الحجاج. فرض على الناس الضرائب وتربهم سوء العسل، فخرجوا الى الحسن من الحسن البصري وقالوا: اخرج الى الحجاج وكلمه. كل يوم عندنا ضرائب مش لاقيين وكانوا يعني هنجيبوا ضرائب ليه؟ فخرج الحجاج الى صخرة وقف عليها ونادى الناس. ما راحش الحسن الحجاج، لا، وقف ونادى بالناس: يا ايها الناس ان الحجاج عقوبة من الله سلطها عليكم لا ترفع بالسيف وانما ترفع بالقوة. ما احوجنا الان الى ان نرجع الى الله قبل ان تدور دائرة السوء على الرسل. الان ان نعبد
الله تبارك وتعالى ونسأله أن يكف شر بأس هؤلاء عن غيرنا وعننا، فلسنا أعظم على الله من غيرنا، لا. ولكنكم كثير كغزاة السيل، والكثرة جاءت في القرآن مذمومة، وإنما قال صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي جماعة صغيرين على الحق ظاهرين لا يضرهم أمر من خالفهم حتى يأتي وعد الله. وقال في الكثرة في كتابه تبارك وتعالى وإن تطع أكثر من في الأرض يضروك على حتى الله. قال وأكثرهم الفاسقون وأكثرهم الكافرون. وهذه سنة كونية. في مسند أحمد خرج النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، انتبهوا يا معاشر المسلمين، الله تبارك وتعالى ما خلق الناس لغير حكمة، ما خلقهم ليفعلوا ما يريدون، لا. لو أردنا أن نتخذ لهم لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين، ولكن خلقكم لتعبدوه، فإذا تعبدوه صوت عليكم القردة والحياة. ومن عادة الله تبارك وتعالى وسننه الكونية أنه يحارب أعداءه بالحشرات. من عظمته أنه إن حارب أحدا يحاربه بالحشرات، بالقمل والضفادع والجراد والدم. يقول المغيرة بن شعبة لما خرجنا إلى تبوك جعل النبي صلى الله عليه وسلم بعد صلاة الفجر يحرك شفتيه، فقال أتصلتم لي تتهجى؟ قالوا نعم. قال إن نبيا من الأنبياء خرج يغزو فكأنه أعجب بكثرة قومه مع التشديد، والله لو ترى خيبة عاشها المسلمون كالخيبة التي يعيشونها. قد السابع الأجري جاء يستخاف ودخل على المسلمين رجال في العراق. اقرأ التاريخ وانظر كيف كان ليس هؤلاء يضعون أنوف المسلمين بسرعة. والله تبارك وتعالى ما خلق الأرض إلا من أجل دين. يجب على الناس الآن أن يعظموا ربهم ويراجعوا. ألا يكون الله تبارك وتعالى هو أول الناصرين إلى الناس؟ لا. ذكر السبب في جهة العراق يقول الذهبي وابن كثير فجعلوا يذبحون المسلمين في أرض العراق فتسيل دماؤهم من ميادين البيوت كلمات الجنة. هذا فتحيث الثانية ويقول ويرزاق قول الشيء يشبح بطنه يتحرك فتهواه عن الدم يصوت الشيء. عدد الذين ماتوا كما يقول تهريب الكتب 1000 مسلم بحساباتنا النهارده في اليوم. أمريكا لما ضربت العراق ما تفهم وكانوا يسبحونه فتسيل دماء المسلمين بالميادين البيوت كدماء السجاد ضرب كثير، فيسير التسري إلى المسلم فيقول له قد هنا حتى آتي ببيت وأرض الأمور تتاري جدا ما شاف المسلم يقول أن يكون في مكان معارض يستيقون الرب. قال فيقف المسلم يرتعب في مكانه كالعصفور المبادر بالمال. حتى يذهب الناس حين يأتي بالسيف ليقول الآن لأن أكثر الهدى فكانت تحتاج توعية الأفعال
الولد تربيه وتعلمه ان فيه عدو التانيين. لابد وان تزرع في قلب الولد كراهية اليهود ولاء وبراءة الله تبارك. يولد ربه في كون اليهود ويعاديهم بالله تبارك وتعالى. يا جماعة اصبحنا محاصرون من كل مكان، ليس لنا قيمة الا بالفن. خلينا بالأخير هؤلاء انظروا، تقول قضية مثل حيي بن أخطب زوج النبي صلى الله عليه وسلم تزوجت هذا من فتح خيبر كما في الصحيحين. وقوة اليهود ولنا عبرة فيما نقول. قالت مثلا خبان السمد بمجرد ما هاجر النبي عليه الصلاة والسلام من مكة وصل خبان في المدينة أول مكان وصل، كأن الله تبارك وتعالى خلق هؤلاء القوم ليزداد بهم. قال كما وقع النبي صلى الله عليه وسلم إلى خبان أول وصول من الهجرة. قال أبي حيي بن أخطب لعمي أبو ياسر نخرج إليه مغلقين بكرة الصبح بدري طاعة محمد بن خباب. قالت فخرج إليه مغلقين ثم رجع عند الغروب كالليل. جئين مع غروب الساعة كالسليم مش قدر. قالت فكنت أحب إليهما فكان إذا رآني ترك أولادهما وأقبل عليه. كنت أحب واحدة في عيالهم إليه ساعة يجبوني يجوا عليه أسبوعين. قالت فلما رجع قال عمي أبو ياسر لأبي حيي هو ده النبي فهم اللي منطبق في العرب؟ هو قال نعم اي والله هو ايوه هو ده. فقال عمي لأبي وما تصنع معه؟ قال عداوته بابا. بل لعلكم تستعجبون انهم هم الذين قاتلوا النبي صلى الله عليه وسلم. بمجرد ما دخل يصل وجاءه اليهود عقد معهم عقدا وصلحا قويا ضد الاعداء. تعالى يا جماعه نقول نعمل عقد واحنا وانتم تدافعوا عن المدينه ضد غسان وغيره في الركوب. ماشي مفيش مشكله. وعقد عقد وجاءت الاحزاب وتحدثوا على المدينه فنقضوا العهد وخرج النبي صلى الله عليه وسلم وأرادوا أن يظلموا المسلمين من السلام. فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم من الأحزاب خرج إلى خير. قالوا يا جماعة كنا عايزين مع بعض ندخل عندكم. ولذلك يا جماعة أرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى سعد بن عبادة وقال يا سعد احكم فيه. لما قال له النبي صلى الله عليه وسلم أترضون بحكمي؟ قال أنا مش متفق. طيب ترضوا سيدكم؟ سعد بن عبادة قال نعم. فجاء سعد بن عبادة العمل استغربوه فقد كان يقول كان بوسعي أن أقضي على جميع اليهود ولكن تركت منهم فضلا وبقية ليعلم العالم لماذا قضيت على اليهود. انا سيتوك شوية عشان تعرفوا ليه انا حرقتهم بفراد ذلك. هتلر كان يجري عليه الابحاث الطبية كالفئران وحفر لهم في الارض وصورت هذه الاشياء واستطاع المساعد الاسرائيلي ان ياتي بها من الجنة وعرضوها في تلفزيون اسرائيل ورأيناهم
وهم يخرقون داخل أفواههم، ورأيناهم تجرى عليهم التجارب الطبية في الفراغ، ورأيناهم وحب يلقون فيها ويرضف عليهم تراب وقطع فيها. هذا الذي فعله هو الذي فعله النبي صلى الله عليه وسلم يساع فقه فيه. فقال يا رسول الله أرى أن تقتل مقاتلوهم وأن تصفى إبراهيم. جماعة يقتلون كما رسول الله من الرجال يتوقع على بيتهم والنساء مقتولة. فحقق النبي صلى الله عليه وسلم حفرة في سوق خيبر وجيها ب700 رجل من اليهود، وجعل الرجل يضرب عنقه ويضرب هو ده الشيء. تصير كم يضرب الحفرة صغير ورجع على الصراع. طيب وهو يفتح خيبر عشان محدش يتفرج الانبياء ومنهم نبينا صلى الله عليه وسلم. لما فتح النبي صلى الله عليه وسلم خيبر كما في الصحيحين والسنن جاءت امرأة بشاة مسمومة وسألت أي الطعام يحبه النبي صلى الله عليه وسلم من الشاة؟ قيل أنها شتفها فسقطها بالسم. فلما تناول النبي صلى الله عليه وسلم الذراع التي واراد ان ياخذها انظروا يا معشر المسلمين، نطقت الذراع في يد النبي صلى الله عليه وسلم، ومات الذراع بن معروف ومات معه صحابيان اخران، ووجاهم النبي صلى الله عليه وسلم اليهود واخذ في يده. ولما مرض النبي صلى الله عليه وسلم في هذه حياته في موضع فيه كان يقول أجد أهل خيبر يعاودني، فرقه الله تبارك وتعالى في جسد النبي صلى الله عليه وسلم لهذا يوم. فلما جاءته الحكمة في آخر حياته وجعل تقول عليه بالسبع قوم من الماء الله سبحانه، وهو يقول أجد أكلة خيبر تعاضدني، إن هذا أوان انقطاع أثري. أنا شايف كده إن ده وقت انقطاع النياط قلبي العلم شريان قلبي فنقطع من سمعي. ليس العجب أبدا فيما يبديه اليهود الآن، فإن الله تبارك وتعالى أخبر عنهم في القرآن وحذرنا منهم وقال لا يصدقون في مؤمن إلا ولا ذمة. احذروا يا معشر المسلمين قتلة الأنبياء الذين تحايلوا على الله بصيد السمك يوم السبت وباعوا السحوم وجملوها، وكانوا يقولون أن الله تبارك وتعالى كان يصارع إسرائيل وإسرائيل، لكن هم سموه إسرائيل لأنه كان بيصارع الإله اللي هو يعقوب يعني. فقال الذي لا هل يدعي عقيدة اليهود وجعل الإله يقول له أين أنت يا إسرائيل إني لا أراك. يعقوب يغلب الإله. ومن عقيدتهم أن الله تبارك وتعالى خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم تعب فجعل له راحة أسبوعية يستريح فيها يوما. ومن عقيدتهم أن الله كل ليلة يبكي على شعب اليهود وقوعه في البحر فتضطرب أمواج البحر. ومن عقيدتهم أن الله تبارك وتعالى جعل يبحث عن آدم في الجنة فلا يجده. ومن عقيدتهم أن داود عليه السلام زنى وشرب الخمر وقدر إلى آخر ما شبهه من العقائد. لا يدخلون في مؤمن إلا ولا ذمة. حكم عليهم عبد الله بن سلام كما في الصحيحين لما أراد أن يدخل الإسلام قال يا رسول الله إن اليهود قوم فرد أصحاب افتراء وكذب، وإني لو أسلمت
أمامهم لآياتهم. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم باليهود وسألهم عن عبد الله بن سلام ما تقولون؟ قالوا هو سيدنا وابن سيدنا وخيرنا. فخرج عبد الله بن سلام ينطق بالشهادة فقالوا هو شرنا وابن شرنا. ليس العجب فيما يفعله اليهود، كانوا للإسلام من أول الهجرة وقتلوا النبي صلى الله عليه وسلم. ولما مات صلى الله عليه وسلم وجاء عثمان وتولى الخلافة جاء عبد الله بن سبأ اليهودي ابن السوداء وألف فتنة على عثمان وجعل يدور على الحجاز ومصر والكوفة والبصرة ويؤلف فئة من المنافقين على عثمان حتى دخلوا عليه البيت وقتلوه وقطعوا يده وهي تمسك بالمصحف. ثم جاء عليه وجاء عبد الله بن سبأ وأشعل الفتنة مرة. تعرفين يا جماعة هذا الواقع اللي حصل بين معاوية كانت منتهية من البيت أصلا ومنقضية. خرجت عائشة تصلح بين الفريقين وجاء القعقاع بن عمرو بن الهيثم ووضح بين الفريقين. دخل معسكر معاوية وأصبح المسألة ودخل معسكر عائشة وأصبح المسألة واتفق الجانبان على أن يعودوا من الصدر. خلاص مش مشكلة. طيب ايه يا جماعة؟ الجماعة القدر والقدر قال عليكم طيب نصر الجيش كده مثلا أفضل الجيش على بعض كده بعض وتقعد المدينة كده من غير جيش يخش عليها الروم الفضل فضلوا بيت عليه حتى ما هو غير القاتل ثم يخرجوا من بين الصور وسبوا تسلموا. وافق معاوية ووافق علي وانتهى الأمر واستتب ونوت عائشة إلى الرجوع من الصف. النهار يطلع عائشة من الصف فما كان من عبد الله بن سبأ يهود من البيت ترجع المعسكرين ولا يقتتلون أسيروا عليها نعملوا أي مصيبة لابد الناس دي تقاتل بعضها. كل واحد قاعد ياخذ عشرة أشهر قال خلاص أنا عارف كده هم تغيرون. لكن تجد مصيبة في العالم ولا تجد حروب ولا أمراض ولا كارثة إلا ولليهود فيها. مش هم يا جماعة يحبون البلاد بعد 73 وخذوا الثورة الحيوانية عندنا وبعثونا البلاد في عقل الجمالية. ما وقعت كارثة في العالم إلا ولليهود فيها ولا نستطيع أن ننتصر عليهم إلا بالله. لا يمكن أن يقينا بأسهم إلا الله تبارك. لا بياخذوا كشته من جوا بالمطروح وفضحت إسرائيل بمثل هذه الأشياء. اخوانا الفلسطينيين في الوقت اللي بيوقع من هو سخط كده عوضة تبقى بياخدوا كشته وبياخدوا ذهبين استطروح هو ده حاجة تفوت يا جماعة مع المسلمين. فالأمر يحتاج إلى وقفة مع النفس والرجوع إلى الله. رزقك الله تبارك وتعالى بالصحة والعافية والأولاد والزوجة والمال والبيت. أين شكرك؟ ألا يستحق منك أن تكون في الصقيع البارد والصلي؟ ألا يستحق منك أن تحافظ على الصلوات في المسجد؟ ألا يستحق منك أن تتضرع إليه؟ مليارات من المسلمين ما فيش فيهم واحد له دعوة مستجابة يرفع عليها المسألة غير 21 يوم بلا سلاح ولا شيء. ما فيش واحد مسلمين له دعوة مستجابة. والصحيحين رأى النبي صلى الله عليه وسلم ضرائب يمشي وعليه ثيابين مهلهلين نرجع بالمرأة فأشار إليه وقال هو أشعث أكبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. ده مشهور المرأة لما خرجوا لفتح تقطب في شمال تركيا قال لك الله
ادعو ربك ان ينصرك به. عشان سجدت فقال اللهم اني اسالك ان تنصر المسلمين في هذه المعركه وان تجعلني اول. فقتل في اول من قتل وانتصر. دعوه مستجابه وعمل ينقص في الصلوات الخمس. نتفجر اصبحت المساله مساله جديده. أما كده النحن يومين يا أصدقاء هذا بل عددكم أكثر من عددهم كما في الرواية. وليكتفن الله في قلوبكم الوهن الخوف والضعف. قال يا رسول الله وما الوهن؟ قال حب الدنيا وكراهيتها. أكثر الناس الآن ممن يعمل تشعر إلى عمله وكأنه سيعمر في الدنيا آلاف. مش هتصنع هموم. نفس الحديث يلتقي مع الحديث الآخر. قال يا رسول الله رأيتك تحرك شفتيك. قال أقصدتم لي؟ قالوا نعم. قال إن نبيا من الأنبياء خرج يقصد فرأى كثرة قومه فقال أن معاذ هؤلاء كيش كثير وكل شيء. فأوحى الله إليه الخير قومك بين الثلاث. كما تحدث لو قومك الثلاث إما أن يسلط الله عليكم الجوع ولا وبالتالي العلم ويتخرج عنه هو لا تعلم حق عقيدة يا جماعة الحضارات اليهود لا يقاتلون من أجل الله وأخطأ من قال ذلك كذبوا وهي أنه لا ينبغي لمسلم أن يعيش على بشرة. هو ذلك حسبات عن الوضع. المسلمين دول أحقر ناس على وجه الأرض. لا بد هم والفهم يخطئ عن عقيدة. ما هي مسألة أرض وإذا هم مع أنهم الأرض التكفير السياسي. لا عنده عقيدة بحاجة هي المسلم ده نفسه آكل من جده أشفي غريب. إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أثناء النقر تبايعتم بالعينة. الربا يا جماعة الربا منتشر في ديار المسلمين لا يتورع الناس ليلا ونهارا عن أجل. لو ما عندناش كده ما كانش فيه بنور وكان في الناس كانت تعرف الصحيح والكلام مش هذا شوية ما عندها ايه فعلا وقال مش هذا صلاة الجمعة هتقول شهوة كده شهوة صلاة لما كانت الناس بتشيء من ايه كانوا يشتغلوا بيشيلوا الكرسي من ايه وانتشروا لما تسيار المسلمين واصبح الجمعيات رجال اعمال الان جماعة الرجال يتنافوا مع بعض ويعملوا مكتب مسلم. ايه المكتب ده؟ البطالة بتاعت مرابط يبقى ممكن تاخد 550 جنيه وتدفع لهم نقص وخلاص انت تاخد وتاخد وانتشر كده بص موجودة يا جماعة جماعة الأعمال أصلا ربنا كده لما موظفة مش هذا الموظف مش هيخبر تشيل الدم موظفة في الجنة القسط الشهر القسط ايه يا جماعة خلاص يعني جاهز أعمال 350 جنيه بقى شهر شوف صادق تدخل شهر نص جنيه وفرق يا جماعة ده على الله بارك هو كاتب وشاهدين وقال وقال أنزلوا بحق من الله ورسوله الربا انتشر في المسلمين. إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم
أجناب البقر طول النهار ماشي من البقر خطط والعصر وشيخنا صلى الله عليه وسلم رأى الحوار شف حوار رأى الحوار شف حوار وقال لو دخل هذا ويجب وأخذ السجن قال ما دخل هذا بيت إذا وأخذ السجن معه مش معناه أنك دخلت الحوار معناه الحوار ده شغلك عن دين الله فقد أثر عليك الظلم إذا تبايعت فينا وأخذ الأسلام فقط كل مرة تيجي بدر الله صلى الله عليكم ذلا ما احنا عايشين يكفيك ما تقعد تدرس الكتاب وقت وانت عمال بتتكسر ودولتك تعمل فيها عملت عنك والولد يقول لك ايه؟ انا خايف الأطفال يا جماعة والله عرضت عليا المسألة وكلها الولد قاعد كتاب بدون رفضه إن الله تبارك وتعالى خلق المسلمين وجعلهم أعزاء قوم لا يفقهون إلا الدين. أنت كمسلم لا تقدر أنك تعيش على وجه الأرض إلا بغير دين يسوع الله تبارك وتعالى من يخالف دينه الله تبارك وتعالى الخير قومك بين اختلفوا مرة واحدة انت شايفين الصيامة يعني هتكلموا اختلفوا واحدة اما ان يخلص الله عليكم السوء او يسلط عليكم عدوا من غيركم فيتبعه ويطهر ازاي يا جماعه كانت كلها اعراضها كده دول وجابوها على النت وجابوها على النت يوم ليه؟ ده كان هو ده حاجه كما يتبقى احنا عايزين الجماهير اللي موجوده بتعمل ايه بالقران؟ ايه لازم بين الصلوات والمساجد بين اعمال السر وبين قراءه القران هو ده اسلوب النص لو عندنا الكشف هنقول له اطلع حياتك كلها برضه المساجد تكون في الوقار تجيبوا الجماعه من القرار الكلام الضعفاء وضعوا القرار وجيبوا ازاي واحد عنه سلوكوا وصلبوه وسالوا الله تبارك وتعالى تخرج واحدة او يؤتي الله تبارك وتعالى عليكم قال فاستشار النبي قومه كيف يفعلوا اختاروا قال النبي صلى الله عليه وسلم وقلت وكان اذا حسبه الامر فتح وفتحوا لقد تعالى محمد الاول تعالى وسلم حكينا بعد الصلاه قالوا اما العدو لا يا جماعه خش على يا جماعه ربنا يفتح وعظ إذا كان ده حاجة فقط بس غلط الله تبارك وتعالى يوسع الناس على حسب الأعمال إن كان يبقى لنا يعمل يفعل اختلاف وسع عليه من الحق الزوج فإن عقب سلط عليهم من يسوق الحرائق ولم الحرائق ويدفعون وخير لكن كنت لا تقبل من واحد تسمح ثلاثة ولا يسوق فيها أحد كذلك الله سبحانه يقول الله عن الله أنها رأيت الناس لقد أتي على أمه فتبعتوه من الوراء
قال فطلب الحكم وقال أتدخل على السلام اخرج إنما هي سبحته ويبعث وتأكد اقرأ كذلك الله سبحانه وتعالى لا يرضى أن يكون مع العالم سليم وعند الواحد لما تدخل أنت الدنيا بينه وبينه ضيعت مقصود تحقيق العبودية لله سبحانه وتعالى لكن لا تنحي وتنحي وقلت أشرت مع الله لكن لا تخرج النتيجة طبعا عشان ما تنسى كلام طبعا أشرت مع الله خير هو النفس كده بقول أوضع العادة بشغل أحد هي وإذا كانت تجد وقت ووقت لم ترجع إلى الله ولا تضع عن العبادة هو التوحيد لقد تجوز وقت حتى من هذا السبيل وصل حتى على مسألة القهر يعني لو كان الزمن كمان شوية يبنى الخط القهر وليس لنا مصير إلى الله احنا نحتاج أن نرجع إلى الله في مثل هذه لأن ما يحدث الآن في الفلسطينيين ما هو إسلامي لا بالإنكار صلى الله عليه وسلم لا يقبل عنكم حتى تواجهوا رجعوا تكتبوا وقم الناس نحتاج إلى الله وإلا فإن العذاب سيعم الجميع واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على قال واما الجوع فلا تصيبه فلم يبقى له الا الجوع فأرسل الله تبارك وتعالى عليهم الموت فأهلك منهم 70,000 في 3 أيام. قال صلى الله عليه وسلم أما أنا فأقول اللهم بك أصول وبك أجول وبك أقول مش بخبر أما أنا فأقول اللهم بك أصول وبك أجول وفي رواية اللهم أنت عبدي وأنت نصيري ليس لنا عبد ولا نصير إلا الله تبارك وتعالى فلا يليق بمسلم أن ينام وقد فرض الله تبارك وتعالى عليه أن يقوم بصلاة الفجر فلا يليق لمسلم أن يأكل الربا لا إن فضلك هذا يجعلك يوم القيامة من أسرع الناس دخولا إلى الجنة. وقد قال صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين والسنن إن فقراء الناس يدخلون الجنة قبل أغنيائها ب500 عام. وقال كما عند أبي داود والطبراني وغيره يقع ابن آدم قلة المال وقلة المال أقل للحساب. إذا لم يبقى إلا أن يرجع الناس إلى دينه أن يعبدوا ربهم تبارك وتعالى لئلا تدور الدائرة على رؤوسهم يوما. إن ذلك يا جماعة تركنا الاستعمار الاحتلال والسلط مجال الكفاءة يعني السنة كام 55 سنة 53 سنة 55 سنة هو نجع شكرا قبل كده الفلسطينيين والمصريين وغيرهم وغيرهم بلد محتلة وخدت العصا على الرؤوس
يعني عايز تشيل اللي عايش في الوقت، عايش في حرية وقت. ففي أماكن من أسماء صوت قناة السويس دي اللي هي تعتبر غلط البحر الأحمر البحر المتوسط. لما تروح تشوف النهارده لعند عقلك لا تتخيل ان المنطقه مفتوحه. يجي يخش على البيت ياخدوا رجال ليه اللي هو الصوت مركز هنا يبقى خدوا يدور الحرم والفلوس والكوارث في ذات الخلاء وياكل ويشرب مكان حتى ما يموت الفكر. الغرب فيها ناقلات مشهورة عملاقة ومحلات طيارات. كنا مستعملين يا جماعة، مستعملين. إذا الذي يحدث الآن ما هو إلا نذير من الله تبارك وتعالى يرسله على المسلمين احذروا وإذا سلط الله تبارك وتعالى علينا دنيا أكثر مما نحن فيه لا يطاع. وإذا أعلم عن مدار السلطة وأسأل الله تبارك وتعالى أن يصنع عنا نحن فيه ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تبلغ علمنا وانصرنا على الأعداء ولا تنصرنا على الأعداء. عبادك المستضعفين اللهم انصر عبادك المستضعفين اللهم انصر عبادك المستضعفين انهم استعاذوا اللهم انهم جاء اطعمهم اللهم انهم اراك فاشرهم اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم ثبت اقدامهم اللهم سدد رميتهم اللهم اجعلهم نكاله في عدونا رب العالمين. اللهم عليك باليهود ومن هاونهم وعليك بالنصارى ومن ناصرهم وعليك بالشيوعيين ومن شايعهم. اللهم احصهم عددا واغفرهم بلدا ولا تغادر منهم احدا. اللهم ارفع بأسهم عن عبادك المستضعفين. اللهم اجعلها عليهم سنين كسن يوسف. اللهم ارفع وضعك عليهم يا رب العالمين. اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم ارنا فيهم يوما اسودا. اللهم زلزل الارض من تحت اقدامهم. اللهم اجعل داعي النصر نكاله في عناقهم. اللهم اجعل هاشيتهم تدميرا لهم يا رب العالمين. اللهم رب نساءهم ويجعل اطفالهم. اللهم اسقط عليهم كتبا من السماء بما فيهم يا رب العالمين. اللهم ارنا فيهم الامراض والالام والاوجاع التي لم تكن في اجدادهم. اللهم عليك بابناء القرده والخنازير. اللهم انتقم بحرماتك يا رب العالمين. اللهم انتقم للشيوخ والنساء والاطفال. اللهم انتقم للمسجد الاكبر. اللهم انتقم لاطفال المسلمين انك على كل شيء قدير.